نحلف اذا ما عرفتش نحلف كاذب اللي عنده عام. باش une plante توصل هاد la taille ما تقدريش تجبديها بيدك. ولكن une année plus. عام ونص. سنين وما تابش. عام ونص. عام ونص. Voilà, c'est des gens qui sont avec. هذه ما نشوفهاش. دبر راسكم، mobilisez les moyens. Vous avez des entreprises avec vous. Mobilisez les moyens. ندخلوا بال Des rétros, des rétros, des rétros. شوف انا madame, je vais pas vous indiquer la conduite à tenir. Vous la connaissez mieux que moi. انا je suis pas technicien, je suis pas profane en la matière. انا مواطن ما نحبش نشوف هذا المنظر فقط, c'est tout. جيبي ال rétro، دير la pelle hydraulique. voilà، معاك جميع خدموا مع بعض. هذه تنضاف، هذه تنضاف. هذو عيوبنا هذو. ما نستناش من مواطن par exemple نوعيه ما يرميش les déchets تاعو hors des aires de dépôt تاع الاخرين. نوعية par exemple قال ما تمدش لولدك صغير، قال انا un bidon معمر حاش كرمكم الله بالزبل وترميه تكبو في الطريق وتخليه. دير un sachet وقفلو، حطه في l'endroit indiqué pour l'enlèvement des ordures. بصح ما نقولش المواطن نروح نوظف لي ال canal، نحي الحشيش نحي. Donc هذه rapidement. شوفي مدام، انت وزميلك مدير الاشغال العمومية و l'environnement, il va vous seconder. Monsieur le DIC, s'il y a lieu de mobiliser les moyens. Donc هذه من الدخول تاع المدينة حتى RGR ولا لا، من الدخلة تاع المدينة حتى الخرجه تاع المدينه. يا ربي 50 كيلومتر. علاش 5 كيلومتر تعيك انت ولا واش؟ ايوا كيف تقولي 5 كيلومتر؟ يا ربي 50 كيلومتر نخدموها، d'accord. ما قلتلكش خدم هذه في نص ساعه، خاتم سليمان ودور وغتخدم. Non, je prends le temps، ماشي je prends le temps qu'il faut, je prends le temps nécessaire pour le faire. Parce que اذا كان يقول لك tu prends le temps qu'il faut، تقول لي انا شهرين وثلاثة وما نكملش. وحنا لا، حنا هذا العمل راهو ضروري ومستعجل باش غدوه هذه القناة elle fonctionne، تأدي الدور تاعها اللي هو تصريف مياه الامطار. علاش ندارت هنا في المدينة à ciel ouvert؟ قلت لك كبير قادر نديروها endiguée، نديرو les dalettes ونمشيو، بصح هاي des arbres و le chaulage نتاع les troncs d'arbres, on a perdu ces traditions malheureusement. Les missions basiques de l'APC، المهام الاساسية للبلديه راحت. Pourquoi on a créé l'ONA؟ C'est une mission qui était impossible pour l'APC, donc il fallait créer l'ONA. Pourquoi on a créé l'ADE؟ C'est une mission qui est difficile pour l'APC. Même les communes maintenant qui sont gérées par les communes, نشوفوا المشاكل اللي راهم فيهم. Pourquoi on crée les EPIC؟ Parce que النظافة ولات عمل مضني وشاق بالنسبة للبلديات. إذا هذا المظاهر ماذا بينا ما نشوفوهاش. ماشي انا ما نشوفوهاش كاع. ماذا بينا كي نخرجوا هذا يولي un boulevard، يولي un boulevard الناس تحوس فيه. Pourquoi pas غدوه ندير انا كراسة هنايا الناس تجي تريح. Quoique je sais que c'est une zone militaire protégée، عندنا un périmètre de sécurité à ne pas franchir, mais معليش ندير تولي un boulevard الناس رايحة وماشية. حنا نلوثوا البيئه. L'environnement وين راه؟ هذا c'est le rôle تاع دير لي un film sur كاع هاد les points noirs qui sera exposé في une séance في l'exécutif de wilaya. Film je veux، ماشي اسمح لي، ماشي باش نكشفوا الناس، باش عيوبنا نشوفوهم، عيوبنا. الرئيس او الكبير. هذا راه صغير سيد الوالي، ها هو شحال يفوت لي. دير له الضوء. لا لا ضوء، c'est grave. شوف دابا هاي طايحة فوقها حجره قادر تكسر الاخر. يا خويا ما قدرتوش، هادو راهم يتسرقوا. Les tampons en fonte راهم يتسرقوا، راهم يتباعوا بالكيلو. باش نقولها بكل صراحة، يتسرقوا يتباعوا بالكيلو. يا خويا ندير un tampon en béton، en béton ديرو زوج حدايد منا يتهز ب la grue يتحط يعاود كي نحب ننظف. Sinon اذا كان عندك les tampons دير les tampons en fonte. بصح ما يبقاش هكذا. هو دوك يفوت طفل من هنا يطيح، يفوت واحد كبير من هنا يطيح، قادر انسان كبير مسكين يخرج على 4 تاع الصباح خارج يصلي الفجر تاعو يطيح هنايا. ومن بعد كي تقول لي باللي c'est la balle، c'est multiplié par deux، le danger il est multiplié par deux. سلام، c'est multiplié par deux. سبحان الله، ها مرمى لك حجره لداخل، ها وتكسرت لك la conduite. Est-ce que عندك un détecteur تعرف les pannes وين راهم؟ ماشي انت، la DU. Est-ce que vous avez un détecteur؟